أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lecture de la 16e salat bi'iznillah. Salatu ta ani worona. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin khairu man sajada lillahi wa anaba. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من سجد لله وعناب. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من سجد لله وعناب. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من سجد لله وعناب. اللهم بحق نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم فرج همومنا واكشف غمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين.